طلاب السادس الاعدادي، أهلا وسهلا بكم بدرس جديد من دروس اللغة الإنجليزية. درسنا اليوم هو القطعة الاستيعابية لليونت 6 lesson 10 making more from your money. making more from your money معناها جني أموال أكثر من أموالك نفسها. بعض الأساتذة يسموها قطعة الاستثمار. مو مهم التسمية، المهم إن شاء الله نفهم القطعة ونستفاد من عدها. Saving for the future is something that instilled in us from an early age. Saving for the future is something that instilled in us from an early age. التوفير للمستقبل. Saving for future is something that هو شيء instilled in us مغروس فينا from an early age منذ عمر مبكر جدا. وهنا نقصد به الغرس، يعني الأهل هم اللي يغرسون هذه الفكرة أو يغرسون هذا الطبع فينا من إحنا صغار حتى نبدي نوفر إلى المستقبل القادم. As children يعني كأطفال we learn not to spend all our pocket money. As children we learn not to spend يعني نتعلم أن لا ننفق all our pocket money كل نقودنا أو مصروفنا اليومي at once مرة واحدة but to put some aside يعني لكن نضع بعضا منه على جنب أو ندخر جزء من عده. شنو الفائدة من هذا الادخار؟ to buy something bigger later on أي أن نشتري شيئا أكبر في وقت لاحق. كنا من كنا أطفال صغار كنا دائما نباوع على مثلا اللعبة الكبيرة أو نباوع على الشيء الكبير اللي مصروفنا ما نقدر نشتري به هذا الشيء، فالأهل كانوا يعلمون الأطفال ولحد الآن مستمر هذه الحالة أنه يوفرون من مصروفهم حتى يصير عندهم مبلغ كبير يقدرون يشترون به الأشياء اللي يحلمون بها في المستقبل. When we start work يعني من يكبر الشخص الآن ويبدأ يعمل we are encouraged to put money into pension plans. إذن بدأوا يشجعون الناس أنه نضع بعض النقود في pension plans هي خطط الرواتب التقاعدية. كلمة البنشن بعض المدرسين يترجموها التقاعد، وهذا الشيء للأسف مو صحيح. pension هو الراتب التقاعدي بين كلمة retirement هي التقاعد. فمن نقول pension plans يعني خطط لراتب تقاعدي. احنا هنا بالعراق عندنا فقط الموظف يحصل على راتب تقاعدي لأنه الدولة أصلا حاطت له خطة لهذا الراتب التقاعدي أنه يتعين ويستلم راتب ويستقطع جزء من الراتب هذا لغرض التقاعد. بينما في الخارج في الدول المتقدمة مو بالضرورة أنه تكون موظف في الدولة حتى ممكن يصير عندك راتب تقاعدي. أكو مؤسسات عديدة، شركات عديدة أيضا توفر هيك نوع من الخطط التقاعدية بأنه أنت تساهم بهاي الشركة، تدفع كل شهر مبلغ معين من المال لهاي الشركة وفي الأخير هي راح توفر لك راتب تقاعدي. الفائدة من عنده شنو هذا؟ to save for our retirement حتى نوفر لوقت التقاعد مالتنا، يعني من ينتهي عملنا. ومن نقصد هنا retirement هم لا يخطر في بال الطالب أنه هو موظف طلع تقاعد. أي عمل يقوم به الإنسان سواء كان في قطاع عام أو قطاع خاص من يقرر أنه يتوقف عن هذا العمل خلاص هو كبر بعد ما بيحيل يسموه retirement، يطلقون عليه بالخارج retirement. من توصل أنت إلى هاي المرحلة، مرحلة التقاعد عن العمل، لازم أكو بعد وارد يطب لك أو فلوس حتى تقدر تعيش نفس عيشتك اللي أنت عايشها. فليس بالضرورة فقط أن أنت تكون موظف في دولة، وإنما تقدر تسجل في أي مكان آخر سواء كان شركات أو مؤسسات توفر pension plans. So that we can continue to enjoy حتى نقدر نستمر في التمتع. هاي ورا ما نطلع تقاعد إن شاء الله. A good standard of living مستوى ثابت من حياتنا. A good standard of living when we are older عندما يكون عمرنا أكبر. إذن هذه البنشن بلانز هي أول طريقة عرضت علينا في هذا النص لاستثمار النقود. أنه شخص يستثمر مبالغ حتى تعود عليه بعدين في المستقبل بفائدة. إذا نقدر نعتبر كلمة pension plans هي أول طريقة لاستثمار النقود. There are many ways in which we can make our money work for us.
There are many ways يعني هنالك طرق عديدة in which we can التي نستطيع من خلالها make our money work for us أن نجعل نقودنا تعمل لصالحنا يعني نستفاد من نقودنا. Banks هسه راح يبدي نعطينا طريقة ثانية شلون نقدر نشغل هذه الفلوس، شلون نقدر نستثمر نقودنا. حول على المصارف، يقول banks inform us يعني المصارف تبلغنا of different type of saving accounts لأنواع مختلفة of saving accounts لحسابات التوفير. إذا حسابات التوفير هنا عزيزي الطالب هي الوسيلة رقم 2 اللي عرضت علينا بهاي القطعة لاستثمار النقود. يقدر أي شخص الآن بس مجرد يحط فلوسه في حساب توفير في أي مصرف راح يجي يلقاها بعد سنة هاي الفلوس أكثر، بعد سنتين يلقاها أكثر عن طريق الفوائد. With more or less interest the longer we leave our money with them. With more or less interest يعني مع فائدة أكثر أو أقل حسب الفترة الزمنية اللي نترك فلوسنا عندهم. We leave our money with them يعني نترك فلوسنا عندهم. إذن هذا شيء طبيعي جدا وأغلب طلابنا يعرفوه مسبقا أنه كل ما تعوف فلوسك أكثر في المصارف كل ما تحصل على نسبة فائدة أكثر. Some saving accounts يعني بعض حسابات التوفير suit regular savers. طبعا كلمة suit هنا تأخذ معنى يلائم وهي نفس الكلمة اللي معناها أيضا بدلة. كلمة السوت هذه معناتها الشخص قبل من كانوا يفصلون البدلة أنه تلائمه تماما فأيضا كان يطلق على البدلة كلمة سوت. إذا كلمة سوت يعني يلائم. suit regular savers يعني تلائم الموفرين أو المدخرين الاعتياديين. بعض الحسابات حسابات التوفير تلائم المدخرين الاعتياديين. شو نقصد بالمدخر الاعتيادي؟ يعني يجي وارد كل شهر ويأخذ قسم من عنده ويضمه يعني كل شهر يحط مبلغ معين للادخار. هيك نوع من الحسابات ملائم إله. Others بينما آخرون are more appropriate for those of us who wish to invest a fixed sum. بعض الحسابات الأخرى ملائمة أكثر للأشخاص الذين يريدون استثمار مبلغ ثابت. إذا أكو حسابات أخرى أكو شخص مثلا عنده بس مبلغ ثابت، عنده فقط $1,000,000 أو $2,000,000 ما عنده شيء شهري يجي يحطه هو في حسابه كل شهر حتى يزيد من توفيره. أكو حسابات خاصة تتعامل مع المبالغ الثابتة. Savings accounts benefit people who do not need to access this money. إذا حسابات التوفير saving accounts benefit people تنفع الناس who do not need to الذين لا يحتاجون أن access this money أن يصلوا إلى نقودهم هذه. يعني أي شخص يحب يوفر نقوده يوفر مبالغ حتى يستثمرها بفوائد تفيد حسابات التوفير بشكل جدا كبير عندما يكون ما عنده أي غرض أنه يجي على هاي الفلوس ويلعب بيهن. And if we can forget it is there and if we can't forget it is there يعني إذا قدرنا ننساها هناك so much the better. إذا قدرنا ننسى الفلوس هنالك في الحساب متروكة يكون أفضل بكثير لأنه كل ما تتركها فترة أطول كل ما تتراكم الفوائد بشكل أكثر. طبعا الفوائد هذه عزيزي الطلاب هي جزء من الأرباح اللي دا يحصلها المصرف ويوزعها على عملائه. مثل ما شرحنا لكم في القطعة السابقة أنه المصرف يستخدم كل الفلوس اللي تكون عنده سواء كانت بحسابات توفير أو بحسابات جارية أو بأي طريقة أخرى يخليها العميل عندهم في المصرف هم راح ياخذون هاي الفلوس ويشغلوها ويربحون بيها فلوس كلش هواية وبالتالي يوزعوها على العملاء كشكل فوائد. إذا الطريقة الثانية صار عندنا الآن هي saving account. صار عندنا pension plans وعندنا saving accounts. هذه طريقتين لاستثمار النقود. نجي نشوف الحالة الأخرى financially minded people يعني الناس ذو العقلية المالية أو الناس اللي تفكر بالتجارة والأموال who follow the markets يعني يتبعون حركة الأسواق. The markets invest in stocks and shares يعني حركة الأسواق في استثمارات الأسهم والسندات. طبعا الشيرز هي الحصص معناها لكن احنا باللغة العربية نستخدم كلمة أسهم وسندات. الحصص عندنا هنا مقسم على شكل سندات بالعادة. For many يعني للعديد ويقصد بالعديد من الناس this can be
This can be both. يعني هذا الأمر كان ممكن أن يكون كلاهما a hobby يعني نقصد به هواية and a way of making a lot of money يعني وطريقة لربح المال الكثير. ليش هنا هذا النوع من الاستثمار أخذ عليه كلمة الهوبي؟ البورصة عزيزي الطالب يعني الشخص اللي يعرف بها أو المطلع عليها راح يشوف أنه هي تشبه اللعبة، تشبه المقامرة بالضبط. أنه شخص يخمن يراهن على أشياء، إذا ربحت هاي الأشياء تجي فلوس كثيرة، وإذا خسرت هاي الأشياء تروح كل فلوسه. فبما أنه هي شيء يشبه اللعبة، إذا ممكن تكون كهواية لبعض الناس يريدون بس يلعبون هاي اللعبة حتى يثبتون أنهم جيدين بها. وأكو لا ناس آخرين يعتبرون هذه التجارة في الأسهم والسندات هي طريقة جيدة جدا لربح الكثير من المال. It is a risky business. هو عمل أو تجارة خطيرة بها الكثير من المخاطرة، مثل ما قلنا لكم اعتبروها مثل المقامرة. However بالرغم من ذلك and there are no guarantees، إنه بالرغم من أنه لا توجد هنالك أي ضمانات. guarantees يعني ضمانات. The major player in this game، اللاعب الأساسي في هذه اللعبة، شوفوا هنا هو وصفها أيضا باللعبة، are the specialists هم الاختصاصيين. مثل أي لعبة احنا نشوفها بالدنيا، مثلا كرة القدم، دائما اللاعب الأساسي يكون هو اللاعب المختص أو المحترف. اللاعب المحترف أو المختص هو يكون اللاعب اللي يقدر يمارس أي لعبة بنتائج جدا عالية. هنا لعبة الأسهم والسندات اللاعب الأساسي بها أو الشخص اللي يحركها بشكل أساسي هو الاختصاصي، الشخص المختص بها. يعني مو أي واحد يجي يلعب هاي اللعبة وممكن يربح فلوس، لازم يكون عنده خبرة شلون يتعامل مع هذا السوق. شلون نقصد بهذا الشيء الخبرة أعزائي الطلاب؟ على سبيل المثال لعبة الأسهم والسندات، إذا شخص عنده خبرة في هذه الأسهم، خلينا نتخيل أنه مثلا عندنا شيء معين حاليا بالسوق ماكو عليه طلب، مثل ما يصير حاليا بالعراق جرى هذا الوباء اللعين اللي يمر على العالم كله. خلينا نقول انه قبل كانت مثلا الكمامات ما لها اي سوق، كانت اسعارها جدا رخيصه. لو نجي على الاسهم مال الشركات اللي تنتج هيك نوع من المنتجات، راح نشوف اسهمها كلش رخيصه. اذا اكو شخص مختص بهيك لعبه وعرف انه اكو مرض بدا في دوله معينه، وهذا المرض ممكن ان ينتشر بشكل جدا كبير ويحتاج هيك نوع من الاجهزه الطبيه او المعدات الوقائيه، راح يروح للبورصة ويشتري أسهم هذه الشركات بسعر بخس. ورا ما تصير الحالة سيئة مثل ما موجود الآن، ورا ما الناس كلها تتعارك على هيك شيء من المنتجات، راح الأسهم مالته تزيد جدا هواية، فهو راح يقدر يبيع بهذا الوقت ويربح أرباح خرافية. لو كان الشخص هذا من دون خبرة ما راح يقدر يشوف هيك رؤية مستقبلية لعملية الاستثمار. هذا اللي يقصد به هو السبيشالست أو الأخصائي اللي يفكر شلون يقدر يشتري أسهم في وقت معين بسعر رخيص، وشلون يقدر بعدين يبيعها في وقتها المثالي. You can certainly lose a lot of money as well as gain it. You can certainly lose، يقول بالتأكيد أنت أيضا ممكن أن تخسر النقود الكثيرة as well as gain it، بالضبط مثل ما تكسبها. إذن هي عملية شلون نقول متغيرة، ممكن أن تربح بها الكثير من النقود وممكن أن تخسر بها الكثير من النقود. And it is not the answer for people who need a fixed sum. It is not the answer، مو نقول هنا يعني هي ليست الجواب، لا يعني نقول هي ليست الشيء الذي يطلبه الشخص people who need a fixed sum، اللي يحتاجون مبلغ ثابت at the end of their investment period، في نهاية فترة استثمارهم. مو مثل الشخص اللي يريد مبلغ ثابت، مثلا واحد يريد مبلغ ثابت راح سوى استثماره في البنشن بلانز، في رواتب التقاعد او بالسيفنج اكاونتس، بحيث من تخلص فتره التقاعد ما ورا ما يبطل عمل راح يلقي مبلغ ثابت. هيك نوع من الاستثمار ما يفيد هيك نوع من الناس. هذا ممكن يربح مبالغ كبيره في ايام قليله جدا، وممكن يخسر مبالغ طائله في ساعات قليله جدا. Money can also be made، النقود أيضا ممكن أن تربح، هنا ليست تصنع طبعا، هم يفهموها تربح through investing in property من خلال الاستثمار في العقارات. كلمة property هنا نقصد بها الممتلكات هي طبعا، لكن مو الممتلكات الاعتيادية، الممتلكات الضخمة كالأراضي وكالبيوت. Spending a lot of money to begin with can bring significant profit. هيك نوع من الاستثمارات إذا أنت تنفق بالبداية مبلغ كبير ممكن يرجع لك ربح معتبر. If the property is sold on at a later date، إذا بيعت هذه الممتلكات أو هذه
الأراضي أو البيوت في تاريخ آخر لاحق when property price has increased when property price has increased عندما يزداد قيمة هذا البناء. إذا هسه واحد من يريد يستثمر في العقارات يشتري بيت وينتظر بعد سنين هذا البيت يغلى. كليتنا هسه احنا نعرف انه البيوت اللي احنا قاعدين بيها او اي بيت في اي منطقة الان موجودة في بغداد مستحيل هي عندها نفس السعر اللي كانت عليه قبل 10 سنين او قبل 20 سنة او قبل 30 سنة. هذه القيم دائما بالنسبة للعقارات تزداد مع الزمن. فانت اذا بادي اصلا بمبلغ كبير ومشتري عقار كبير ممكن ان تبيع الان بمبالغ خرافية جدا. Once again مرة أخرى there is no guarantee. مرة أخرى هيك نوع من الاستثمار في العقارات أيضا ما مضمون that you will make a profit بأنه راح تربح 100% or even break it even أو حتى ترجع فلوسك. شلون يعني احنا سمودا نقول العقارات مفروض تزيد اكو ظروف مرات تصير على الإنسان يخسر بها نقوده. مثلا خلينا نقول منطقة معينة في بغداد أسعارها مثلا كانت في سبعينيات القرن الماضي فد رقم معين زادت خلينا نقول بعد 30 سنة لكن صار فد حادث معين صار فد شيء بهذه المنطقة خلينا نقول مثلا تخسفات حفريات مشاكل رجع سعر هاي المنطقة تقريبا إلى سعرها القديم قبل 30 سنة وربما يكون بعد أتعس الناس ما تروح لها كمثلا مناطق يصير بها حروب مناطق تتهدم مناطق يصير بها أمراض وهكذا. إذن هو مو مضمون 100% حسب الظروف أيضا. But generally speaking بس إذا تحدثنا بشكل عام طبعا عن نوع الاستثمار بالعقارات money invested in property يعني النقود التي تستثمر في الممتلكات هذه والعقارات is safe in the long term هي آمنة بالنسبة للمدى الطويل. يعني الشخص من يشتري بيت مو يفكر يبيعه ورا يومين 3 أو شهر حتى يربح بملايين لا هو يكون آمن بالربح كل ما تكون المدة طويلة جدا يعني بعد 30 أو 40 أو 50 سنة راح يكون الربح مالته مضمون. It is the type of investment that is becoming more and more popular in the UK. It is this type of investment هذا النوع من الاستثمار تحديدا طبعا هو الاستثمار الآخر في العقارات بعد ما أخذنا الأسهم والسندات وبعد ما أخذنا حسابات التوفير وأخذنا رواتب التقاعد إجانا الآن الاستثمار في العقارات. هذا النوع تحديدا الاستثمار في العقارات بدأ يصبح مرغوب جدا أو شعبي جدا في بريطانيا في اليونايتد كينغدوم في بريطانيا at the moment في الوقت الحالي. إذا هسه البريطانيين حتى يستثمرون أموالهم دا ينجذبون أو أكثر شيء عندهم الآن شعبي هو العقارات. People are beginning to see the value of buying up a property to rent out. People are beginning الناس بدأوا طبعا نحكي هنا أيضا تحديدا في بريطانيا to see the value of buying up a property يشوفون القيمة من أنه أنت تشتري عقار to rent out حتى تأجره. The rent pays the installments on the loan or mortgage. The rent هذا الإيجار pays the installment يدفع الأقساط on the loan للقرض اللي أنت ماخذه or mortgage أو الرهن. شنو هنا عزيز طابج نفتهم البريطانيين اللي يسووا إنه مثلا هو ما عنده بيت أصلا نهاية ما يملك بيت راح أخذ قرض من المصرف بهذا القرض راح اشترى بيت ما راح يقعد بهذا البيت وهاي هي ولازم يروح يشتغل ويقعد يسد أقساط القرض لا راح يأجر هذا البيت وياخذ إيجاره ويروح يدفع للمصرف كل شهر على شكل أقساط لحد ما تخلص هذه الأقساط وما يشوف نفسه إلا هو من الصفر أصبح عنده بيت ملك من دون أن يغرم نفسه أي مبلغ. أو قد يكون أصلا عنده عقار قديم يروح يرهنه هاي كلمة المورجج هي الرهن يرهنه لهذا العقار مثلا عقار قيمته خلينا نقول 100 مليون الرهن ينطيه مثلا 80 أو ينطيه 70 مليون فقط وينطيه مهلة أنه يرجع هذا المبلغ. مثلا جاء شخص رهن بيته خلينا نقول ب70 مليون دينار ونطاه مهلة أنه خلال 3 سنوات إذا ما رجعت لي هذا المبلغ 75 مثلا أو 80 أنا راح أخذ العقار بالعقد يصير العقار له. فشي يسوون هم هناك أيضا البريطانيين يأخذ قيمة الرهن هذه يشتري بها بيت آخر هذا البيت يأجره ويبدي يأخذ فلوس الإيجار هذه يدفعها كشكل أقساط على هذا الرهن أو يجمعها لحد ما يكون عنده مبلغ الرهن كامل يروح يفك الرهن الجديد مال البيت اللي أخذ البيت القديم العفو. بهالحال أيضا راح يصير عنده بيتين وهو ما مغرم نفسه أي شيء. And then when the investor needs the money بعدين أنت كشخص مستثمر من تحتاج النقود هسه he or she can sell up and realize the profit. هو أو هي ممكن أن يبيع هذا البنزل اللي إجا من لا شيء and realize the profit يعني هنا يدرك الربح أو يحصل الربح اللي إجا من لا شيء.
This is particularly popular يعني هذا الشيء شائع بالتحديد أو خصوصا with people who inherit مع الناس الذين يرثون an amount of money. يعني أكثر الناس اللي تفكر تشتغل بالعقارات اللي ترث كمية من النقود أو مبلغ من النقود. شلون يعني مثلا شخص ما عنده مبالغ قوية على غفلة إجاء إرث بمبلغ ما يحب يصرف فلوسه في أي مكان، يروح قبل على الاستثمار في العقارات، يشتري عقار وينتظر أنه يزيد بالمستقبل. who want to do more with the money than let it sit in a saving account. اللي يريدون يربحون أو يسوون شيء أكثر بفلوسهم على أن يتركوها جالسة في حسابات التوفير. However, people choosing to invest their money يقول بالرغم من أي طريقة الناس راح يختاروها في استثمار نقودهم اللي مرت علينا لحد الآن، واللي هي كم طريقة صارت طلابنا. أول شيء صار عندنا البنشن بلانز اللي هي رواتب التقاعد، ثاني شيء صار عندنا السيفينج أكاونتس، بعدين صار عندنا الشيرز اند ستوكس الأسهم والسندات، بعدين صار عندنا البروبرتي. هنا يقول لك بالرغم من however people choose الناس يختارون to invest their money يعني يختارون أن يستثمرون نقودهم في أي طريقة whether it is in a saving account سواء إذا كانت في حسابات التوفير، pension plans خطط الرواتب التقاعدية، stock and shares حصص أسهم وسندات، or property أو العقارات etc يعني إلى آخره أو أي طريقة أخرى ممكن تكون موجودة. it is more sensible إنه أكثر عقلانية than keeping it in a box من أن نحفظ هذه النقود في صندوق under the bed تحت السرير as our grandparents often used to do كما اعتادوا أن يفعلوا أجدادنا في الغالب. and although some young people cannot see يقولوا مع هذا ما زال هنالك بعض الشباب لا يستطيعون أن يرون the value in saving for their old age قيمة التوفير من أجل أعمارهم الكبيرة when they are still in their 20s عندما يكونون في عشرينيات العمر أو عشرينيات عمرهم. عادة الشباب بهيج عمر من يكونون أعمارهم بالعشرينات ما يفكرون في المستقبل لنظرة بعيدة، فما يقدرون يشوفون قيمة التوفير في هذا العمر. There are a lot of retired people today هناك العديد من الناس المتقاعدين هذا اليوم who wish they had done more with their money الذين تمنوا أن يكونوا قد فعلوا أكثر بنقودهم when they were younger عندما كانوا صغار. طبعا هنا هواي ناس أكو تندمون من يكبرون إنهم ما استثمروا نقودهم من كانوا صغار في العمر. إذن هاي القطعة طلابنا الأعزاء انتهت، تحكي على أنواع الاستثمار اللي ممكن تستثمر فيها نقودك حتى تصنع منها نقود أكثر. نشوف الآن الكلمات اللي مرت علينا طلاب في هذه القطعة، الكلمات المهمة اللي جت علينا. الكلمة الأولى هي كلمة installed يعني تغرس في النفس. installed الغرس تغرس في النفس. put aside يعني تضع شيء على جانبا أو تدخر أو توفر. البنشن هو الراتب التقاعدي. الريتايرمنت هو التقاعد كفعل. الappropriate هو الملائم. stocks هي الأسهم. shares هي الحصص أو إحنا نسميها السندات. الهوبي هو الهواية. risky يعني به خطورة أو خطر. guarantees هي الضمانات. الgain هو اليكسب. property هي الأملاك أو العقارات، وطبعا هنا نحكي بها العقارات سواء كانت منازل أو أراضي. rent out يعني أجرة. mortgage هو الرهن العقاري عادة، وطبعا مو اللي يكون عقاري، ممكن ترهن ذهب أو ترهن أي شيء آخر إلى قيمة. inherit يعني إرث، ترث شيء من أهلك. sensible أمر معقول. السم هو المبلغ المجموع، والvalue هي القيمة. نجي الآن طلابنا نشوف أهم الأسئلة اللي تتكرر في الامتحانات الوزارية طوال السنين السابقة. السؤال الأول اللي عندنا why should people save money for the future؟ why should people save money for the future؟ لماذا الناس يتوجب عليهم أن يوفروا نقود من أجل المستقبل؟ People should save money for the future to save for their retirement. إذن الناس يتوجب عليهم أن يوفروا المال للمستقبل حتى يوفروا لفترة تقاعدهم and to continue to enjoy a good standard of living when they are older. حتى يستمرون في التمتع بمستوى حياة ثابتة عندما يكونون أكبر في العمر. السؤال اللي بعده when do people get a lot of interest of their saving account؟ When do people get a lot of interest؟ أين يحصلون الناس على الكثير من الفائدة of their saving في حسابات التوفير الخاصة بهم؟
They get a lot of interest. يحصلون على الكثير من الفائدة of their saving accounts من حسابات توفيرهم هذا when they leave their money longer in the saving account عندما يتركون نقودهم فترة أطول في حسابات التوفير. إذا أنت شو وقت تحصل على فائدة أكبر عندما تترك نقودك فترة أطول. السؤال اللي بعده how can people invest their money؟ كيف للناس أن تستثمر أموالهم؟ كيف للناس أن تستثمر أموال حسب ما مر عندنا في هذه القطعة فقط اللي مرت علينا. طبعا هي طرق جدا هواية. They can invest their money in saving accounts حسابات توفير, pension plans خطط التقاعد, stocks and shares or property الأسهم أو السندات أو العقارات. هذا السؤال طلابنا ركزوا لنا عليه شوية مهم. السؤال اللي بعده what is saving for future؟ شنو مصطلح أن توفر للمستقبل؟ Saving for future is something that installed in us from an early age. التوفير للمستقبل هو شيء مغروس فينا منذ عمر مبكر. السؤال اللي بعده As children, what do we learn about saving؟ As children, what do we learn about saving؟ كأطفال ما الذي تعلمناه حول الاستثمار؟ We learn not to spend all our pocket money at once. تعلمنا أن لا ننفق كل مصروفنا اليومي أو مبلغ المصروف اللي موجود في جيبنا مرة واحدة, but to put some aside to buy something bigger in later on. لكن لنضع بعضا منه على جنب أو ندخره حتى نشتري شيء أكبر في المستقبل. السؤال اللي بعده when we start work, where are we encouraged to put our money؟ When we start work, where are we encouraged to put our money؟ من نبدي نشتغل ناخذ راتب وين نبدي نشجع أن نحط فلوسنا؟ الناس تبدي تنصحنا. We encourage to put our money into pension plans. إذا الناس تشجعنا أن نضع نقودنا في خطط الرواتب التقاعدية. Why do we put money into pension plans؟ إحنا ليش أصلا حنخليها في خطط الرواتب التقاعدية؟ To save for our retirement حتى نوفرها من أجل فترة تقاعدنا. So we can continue to enjoy a good standard of living when we are older. حتى نستمر في العيش بمستوى ثابت عندما نكون أكبر في العمر. السؤال اللي بعده What are the ways in which we make our money work for us؟ يعني ما هي الطرق التي نقدر نخلي نقودنا تعمل لصالحنا أو تجيب فائدة؟ There are many ways in which we can make our money work for us. هناك طرق عديدة نستطيع من خلالها أن نجعل نقودنا تعمل لصالحنا. As bank informs us كما تبلغنا المصارف of different type of saving accounts. كما تبلغنا المصارف في أنواع مختلفة من حسابات التوفير. السؤال اللي بعده How can banks make our money less or more interest؟ كيف لهذه المصارف أن تعطينا فائدة أقل أو أكثر لنقودنا؟ According to the longer we leave our money with them. إذن بالنسبة إلى إيش قد الفترة اللي راح نعوف نقودنا وياهم، إيش قد الفترة اللي راح نترك نقودنا عندهم. السؤال اللي بعده How can some saving accounts benefit people؟ كيف لبعض هذه الحسابات التوفير أن تنفع الناس؟ They can benefit people who don't need to access the money. إذن هي تفيد الناس اللي ما عندهم أي غاية للوصول إلى نقودهم بعد ما يتركوها في المصرف، تفيدهم بشكل أساسي. السؤال الآخر Who are financially minded people؟ هذا السؤال مهم ومكرر هواية بالامتحان الوزاري. Who are financially minded people؟ من هم الناس ذو العقلية المالية؟ They are people who follow the markets, invest in stocks and shares. هم الناس الذين يتبعون حركة السوق في الاستثمار للأسهم والسندات. Who are the specialists؟ من هم الأخصائيين بهذه النوع من الاستثمارات؟ They are the major players in the game of making money. هم اللاعبين الأساسيين في لعبة صنع النقود وخصوصا في الستوكس and shares. السؤال اللي بعده How can money also be made؟ كيف للنقود أيضا أن تجنى أو تربح؟ Money also can be made. النقود أيضا ممكن أن تجنى through investing in property من خلال الاستثمار في العقار. السؤال 14 Which type of investment that is becoming more and more popular in the UK؟ أي نوع من الاستثمار بدأ يصبح شعبي شيئا فشيئا أو مشهور في المملكة المتحدة؟ هو the property investment. يعني استثمار العقارات. السؤال الأخير اللي عندنا What did our grandparents often used to do؟ ماذا اعتاد أجدادنا أن يفعلون عادة؟ They used to keep their money in box under the bed. إذا اعتادوا أن يحفظوا نقودهم في صندوق تحت السرير.
الأسئلة اللي بعدها طلابنا هي أصلا النمط الثاني من أنواع اللي تجينا عليها الأسئلة في الامتحان الوزاري. احنا قلنا إما يجينا سؤال مباشر مثل ما شفنا بال 15 سؤال اللي قبلها، وممكن تجينا السؤالات الأسئلة فراغات، تكملة الفراغات. نشوف عندنا الآن هذه الأسئلة الشائعة أيضا أو المكررة بالامتحان الوزاري. بالأسود هو اللي يجيك من الامتحان الوزاري، والبالأحمر أنت اللي لازم تضيفه من فهمك لهذه القطعة. As children we put some money aside to. As children we put some money aside to، يعني كأطفال نضع بعض النقود على جنب أو ندخرها من أجل، وينطيك فراغ. أنت لازم تكمل buy something bigger later on. buy something bigger later on، أن تشتري شيئا أكبر في وقت لاحق. السؤال اللي بعده when we start work we are encouraged to put money into a pension plans too. when we start work، عندما نبدأ العمل نحن نشجع أن نضع نقود في خطط رواتب تقاعدية من أجل شنو؟ أنت لازم تكمل هذا السطر اللي هو موجود نصا في القطعة. use it when we are retired. use it when we are، يعني نستخدمه عندما نكون متقاعدين عن العمل. saving accounts benefit people who. saving accounts benefit people who، حسابات المصرفية التوفيرية تنفع الناس الذين don't need to access this money. don't need to access this money، يعني الذين ليس لديهم حاجة في الوصول إلى مبالغهم. قلنا كل ما يتركوها أكثر كل ما يستفادون منها أكثر. نقطة رقم 4 financially minded people who. financially minded people who، قلت لكم طلابنا حتى في السؤال المباشر عبارة financially minded people هذه عبارة مهمة تجي بالوزاري بأكثر من صيغة، جاية أيضا بهاي الصيغة، صيغة الفراغات. أنت لازم تكمل follow the markets invest in stocks and shares، يعني اللي يتبعون حركة السوق في استثمار الأسهم والسندات. can certainly، هاي هو أيضا نعطيك إياها. والفراغ الآخر تضيفه lose a lot of money as well as gain it. إذا ممكن بالتأكيد أن يخسروا الكثير من النقود كما ممكن أن يربحوا الكثير منها. آخر وحدة عندنا هي our grandparents used to keep their money in a box under the bed. إذا اعتادوا أجدادنا أن يحفظوا النقود فيه، أنت تكتب صندوق تحت السرير، وهذه أيضا مكررة بالوزاري جدا هواية. التمارين اللي عندنا الخاصة بهذه القطعة، عندنا تمرين في activity book تمرين B صفحة 145. circle the correct answer according to the text. إذا نحط دائرة أو أشر الإجابة الصحيحة نسبة إلى النص اللي قرأناه. أول سؤال عندنا when we are children، عندما نحن أطفال نعطينا 3 اختيارات لازم نختار الصحيحة. طبعا أول واحد عندنا we start to save for when we are older، نبدي ندخر حتى نكون نستفاد بعدها من احنا اكبر، وهذا الشيء طبعا مو موجود لانهم حسب ما ذكر في القطعه لحد ما يصلون الناس الى 20 سنه هم ما يهتمون بخطط الرواتب التقاعديه. الاختيار الثاني we are taught the value of saving، يعلمنا قيمه التوفير، يعلمونا شلون انه التوفير له قيمه. واخر وحده we often buy big things، غالبا ما نشتري اشياء كبيره. هذا الشيء ايضا مو صحيح لان احنا لازم ندخر يلا نشتري. فالنقطه B هي الاجابه الصحيحه. we are taught the value of saving، علمونا قيمه التوفير. السؤال الثاني we can get more interest، ممكن نحصل على فائده اكثر. الاختيار الاول if we keep our money in our accounts for a longer time، يعني اذا عفنا فلوسنا في حسابات توفيرنا لفتره طويله، وهذا الشيء طبعا صحيح لأن جاب القطعة. الاختيارات الأخرى if we change account often، إذا غيرنا حساباتنا غالبا، هذه ما لها علاقة. and if we put a fixed amount، إذا وضعنا حساب ثابت، هذا ما له علاقة. يعني كل ما أترك أكثر كل ما أربح أكثر. الثالث investing in stocks and shares، الاستثمار في الحصص والسندات، نعطيك is good way for a young to make money. anyone to make money هي طريقة جدا جيدة لأي شخص حتى يسوي له فلوس. طبعا هذه لا، لأنه أكو ناس ما تفتهم بالأسهم والسندات وممكن تخسر فلوسها بلحظة. ثاني واحدة will always make a profit، دائما تربح الأسهم والسندات، وهذا الشيء أيضا مو صحيح. بالقطعة ذكر أنه ممكن تربح كثير من النقود وممكن أيضا أن تخسرها في لحظات. الاختيار الأخير is fun for some people، هذا الشيء ممتع لبعض الناس، وهذا الشيء صحيح وورد في القطعة أنه الاستثمار الأسهم والسندات ممكن يكون هواية الناس تتونس به، وممكن يكون طريقة لجني الأموال. فإذا الاختيار C. آخر واحد عندنا if you buy property، إذا اشتريت عقار you can make a lot of profit from rent، ممكن تربح هواية من الإيجار. you don't need loan، أنت ما راح تحتاج قرض إذا اشتريت عقار. أو you may get a lot of money when you sell it. you may get يعني ممكن أن تحصل
على الكثير من النقود a lot of money when you sell عندما تبيعه، وهذا الشيء هو الصح لأن القطعة ركزت على استثمار العقار لفترة طويلة من الزمن يكون نافع. التمرين اللي بعد عندنا التمرين الأخير اللي هنا عندنا find the words in the text that complete the following phrases. نعطينا احنا عبارات مفصولة أو مقطوعة، يريد الكلمات اللي تكمل هاي العبارات اللي جتي عندنا في القطعة. هذا التمرين طلابنا كلش مهم، أريدكم تنتبهون عليه لأن هذا التمرين ممكن يجيكم بالسؤال الثالث فرع سي، ممكن يجيكم بالسؤال الثالث فرع سي سؤال الإملاء، وأيضا ممكن يجيكم في السؤال الثالث فرع بي سؤال التوصيلات. إذن هذه العبارات اللي احنا ضايفيها في الفراغات ممكن أن تفصل عن بعضها وتتخربط وتجيكم في السؤال الثالث فرع بي أنت توصلها، وممكن تجيك في سؤال الإملاء أنت لازم تكتب تكملة العبارة سواء كانت البداية أو النهاية. فمعناته الإجابات اللي موجودة هنا أو العبارات اللي تسعتهن لازم تكونون أنتم حافظيها حتى بالإملاء، حافظي لي إياها إملاء. put some بالامتحان يجيب لك put some لازم تعرف التكملة مالتها aside. هاي العبارات طبعا نصا من القطعة نفسها. pension plans يعني خطة راتب تقاعدية. regular savers موفرين اعتياديين. a fixed sum يعني مبلغ ثابت. financially minded العقول المالية. a risky business يعني تجارة خطرة. major player لاعبين أساسيين. break even يعني نفس القيمة ترجع القيمة نفسها. realize the profit يعني يأخذ الأرباح أو يدرك قيمة الربح اللي يحصل عليها. مثل ما قلنا لكم طلابنا هذه ال9 نقاط لازم تحفظوا ليها حتى إملاء لأنه ممكن تجيكم في سؤال الإملاء وهي مهمة جدا. النقطة رقم 5 جاية كلش هواية، وعندنا النقطة رقم 3 أيضا جاية كلش هواية، والنقطة رقم 1 بس هي كلها مهمات لازم تحفظون إياها إملاء. بهذا التمرين انتهى آخر قطعة وآخر لسن موجود عندنا في اليونت 6. الدرس القادم إن شاء الله راح نحاول نسوي لكم محاضرة على أهم المعاني أو الكلمات اللي وردت في هذا اليونت أو المرادفات، وحاول أيضا نسوي لكم محاضرة جديدة على اللسن 9 تمارين لسن 9 اللي تكون في نهاية كل يونت تختص بقواعد ومعاني اللي مرت علينا باليونت كامل. أتمنى تكونوا استفادتوا من هذه المحاضرة وأرجو منكم أن تتابعون المحاضرات الجاية إن شاء الله، وشكرا لكم.